سلام، غادي نشارك معكم اليوم بيتزا بحجم عائلي بواحد العجينة اللي سهلة والحشوه اقتصادية جدا، والاهم انها كتجي لذيذة لذيذة ما تشبعوش منها. تبعوا معايا الفيديو للاخير. الا كنتوا اول مرة كتشوفوا القناة مرحبا او الف مرحبا، اشتركوا وفعلوا الجرس باش توصلوا كل جديد ديالي. وندوزوا للمكونات. عندي جوج كيسان ديال الدقيق ديال القمح ولا دقيق الفينو، انا درت القمح العادي، ودرت 3 الكيسان ديال ال force ديال الدقيق الابيض، ودرت معلقه صغيرة ديال سكر سنيده، معلقه صغيرة ديال الملح على حسب الذوق، معلقه كبيرة ديال الخميره فورية او الخميره المعجونه على حسب الجو، وعندي معلقه صغيرة ديال الثومه غبرة، وعندي معلقه صغيرة ديال الزعتر. هاد العجينة كتجي لذيذة بهاد المكونات اللي ذكرت لكم فيها رغم البساطة ديالها. وعندي ربع كاس ديال زيت الزيتون اولا زيت المائدة، وعندي ماء دافئ للعجن. الا كان الحال بارد ديروا ماء دافئ، كان الحال سخون كديروا ماء عادي. صافي درت هنايا الكاس ديال الماء دافي، الكاس الاول. غادي ندير داك الزيت، يعني زيت الزيتون من الاحسن الا كان زيت الزيتون كيتواتى مع البيتزا. نحاول نضرب هكا مزيان بيدي باش تذوب ديك الخميره ودوك المكونات كينسجموا، وعاد غنضيف الكاس الثاني بالتدريج. العجينة ديال البيتزا كيف ما كتعرفوا كتبغي تكون هكا خفيفة، ما تكونش قاصحة. صافي كنخلط مزيان. تقريبا دخلت فيها جوج كيسان ديال الماء دافي، وغادي نضيف في الاخير واحد تقريبا جوج معالق اولا معلقه ديال الماء على حسب النوعية ديال الدقيق. الاهم ان العجينة كتجي هكا شوية كتلصق في الايدي، ما كتجيناش العجينة قاصحة. وكنبقى نخبط فيها يعني غير بيد وحده، ما كتحتاجش يعني الدلك بزاف، كنبقى نخبطها غير بيد وحده كيف ما كتشوفوا بهذا الشكل هذا. العجينة راه كتلصق في اليد، كنديها ونجيبها حتى كينسجموا ليا المكونات كاملة وكتولي على هذا الشكل هذا. صافي غندهنها بشوية ديال الزيت اللي كتبقى ليها هكا في الكاس. غادي نرجع نضيف واحد شوية. صافي وغادي نغطيها فواحد المكان يكون دافئ من الاحسن باش دغيا تختمر الا كان الجو بارد. غادي ندوزو نحضروا الحشوه اللي ساهله وداكشي اللي متوفر عندي في الدار فدرتو معاكم. درت غير بصله، البصله وفلفله خضراء، درت جوج بصلات كبارات ودرت جوج فلفلات، درت الملحة شوية الابزار وزيت المائدة، وديتهم يتشحروا غير يدبالوا هكا ونطفي عليهم البوطه. جانبا عندي هنايا la sauce، بصراحة عندي هنا صوص واجدة، ضفت ليها باش نسمها وتجيني لذيذة، ضفت ليها شوية ديال الزعتر وضفت ليها واحد راس معلقه ديال الهريسه باش كتجيني هكا بنينه، وغادي نضيف واحد راس معلقه ديال الملحة باش كتجيني هاد الصوص هادي لذيذة. صافي تقريبا هادو هما المكونات. وفي الاخير غادي نضيف الطون والفرماج كيف ما غتشوفوا في الفيديو. هنا العجينة ديالتي راها اختمرت، كذلك الحشوه راها طابت، والعجينه خدات حقها في الخميره. ضروري العجينة ديال البيتزا كتبغي تختمر. شوفوا معايا تبارك الله راها جات ناجحة كلها فقاعات، واخا غير بالدقيق ديال القمح العادي، ما درتش فيها انا الفينو. الا بغيتو ديروا الفينو فممكن. صافي هنا من بعد ما اختمرات كنفرغ منها هذاك الهواء اللي فيها، وغادي نخدمها هكا بالقليل اولا نستعمل القليل من الدقيق، وغادي نسرحها بالمدلك. ما تنساونيش الى وصلتوا لهنايا ما تنساوش داك ال like، جزاكم الله كل خير. الى كتعجبكم هذه القناة فما فيها باس، خليوا لي واحد البصيمه وشي تعليق زوين بحالكم، واشتركوا الى كنتم ما مشتركينش. صافي غادي نسرح هاد العجينة ديالتي، غنسرحها كاملة اولا نتوما كتقسموها على جوج، يعني جوج كرات، وكل كره سرحوها بوحدها، يعني لكم الاختيار. انا في الاول سرحتها كاملة بهذا الشكل هذا، وكترقوها شوية لانها مازال كتنفخ. الا كتبغيو البيتزا تجيكم رقيقه فرقوها. غادي نجيب لاطه ديالتي، غادي ندهنها بشوية ديال الزيت بهذا الشكل، وغادي ندير عليها العجينة كاملة. يعني غادي ناخذ العبار، غادي ندير عليها العجينة، ومن بعد راه غادي نقطع على حسب الحجم ديال الطاوه اولا ديال اللاطه بهذا الشكل هذا. نحاول هكا نسرحها مزيان نقادها، وغادي نجيب القطاعه ديال البيتزا وغادي نقطع هكا من الجناب بهذا الشكل هذا، وتبقى ليا تقريبا نصها غادي نحتفظ به في السلوفان وغادي نديرو في واحد اللاطه اخرى. صافي هنا كنتقبها هكا بالفرشيط وغادي ندير الصلصه اللي شاركت معكم. تقدروا تصايبوا صلصه هكا منزلية. انا صراحة كنت مزروبه ولادي بغاو البيتزا فجبت غير الجاهزة لضيق الوقت. صافي دهنتها كاملة بهاد الصوص وسرحت عليها الحشوه، ما كاين ما سهل منها. الا عندكم الفلافل هكا بالالوان، ذره معلبه، اي حشوه كتقدروا ديروا، لكم الاختيار. وغادي نجيب واحد العلبة ديال الطونه ديال الزيت، غنحاول هكا نفتتها هكا من الفوق. هاد العلبة ديال الطونه راني قسمتها على جوج، يعني درتها في هاد الطاوه ودرتها حتى في الطاوه الاخرى. وغادي ندير الفرماج وعاد غادي نشعل الفران. يعني في هاد المرحلة باقا ما شعلتوش، باش انا تعمدت غير باش شوية تزيد تختمر واحد 5 دقائق اخرى، باش كتجينا البيتزا ديالتنا كتجينا زوينة وكتجي داك العجين ديالها كيجي رائع جدا كيف ما غتشوفوا. الصراحة غير طبقوا هاد البيتزا راه كتجي ناجحة 100%. صافي العجينة الثانية كيف ما شفتوا راه سرحتها في طاوه اخرى، وبنفس الطريقة بنفس الحشوه بنفس الشكل، يعني درتهم بجات يعني بحال تقريبا. وهنا من بعد ما طابت ليا الطاوه الاولى هذا هو الشكل ديالها. الصراحة ما كاين ما سهل من هاد البيتزا هادي. هاد البيتزا اللي كتسرحيها على اللاطه كتجي عملية وما كتاخذش وقت كثير، عكس البيتزا الاخرى اللي كديروها هكا فردية. الصراحة هذه انا جاتني حسن، والوقت يعني ما كتاخذش وقت اللي كثير. صافي قطعتها هنايا مربعات بهذا الشكل، وكتجي مقرمشه وهشيشه في نفس الوقت، حيت دخلت فيها الدقيق ديال القمح فكتجي لذيذة وفيها واحد القرمشه والهشاشه في نفس الوقت. اما البنه فكتجي بنينه، انا كتعجبني الحشوه ديال الطون كتجي لذيذة. وحتى العجينة نسمناها بالبودره ديال الثومه والزعتر، حتى هي كتعطيها واحد اللذة اللي زوينة زوينة بزاف. جربوها لوليداتكم ما تردوش. الا بغيتوا المقادير فاكتبوها ليا في التعاليق باش نكتب لكم المقادير في صندوق الوصف. كان هذا هو الفيديو ديال اليوم، كنشكركم بزاف بزاف على حسن المتابعة. اي وصفه بغيتوني نشاركها معكم مرحبا على راس العين، خليوها ليا في التعاليق. شوفوا معايا العجينة من الداخل كيفاش كتجي، راه كلها فراغات، دليل على نجاح العجين. والاهم انها كتخرج لنا كمية اللي وفيرة، جوج ديال لاطات تبارك الله راه كيخرجوا الخير والبركة. وفي اخر الفيديو راه شاركت معكم حتى الطاوه الاخرى اللي خرجت من الفران، غادي تشوفوا معايا يعني شحال خرجت ديال البيتزا. كنشكركم بزاف بزاف على حسن المتابعة، وكنضرب لكم موعد الفيديو قادم بحول الله. الى اللقاء، الى فيديو قادم. السلام عليكم.